جعفر بن أبي طالب الهاشمي القريشي المعروف بجعفر الطيار، أمه فاطمة بنت أسد بن هاشم بن عبد المناف، كنيته أبو عبد الله، وكناه رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا المساكين، لأنه كان يعطف على المساكين ويتفقدهم ويجلس معهم، وقد ولد بمكة قبل البعثة. كان من السابقين إلى الإسلام، فقد أسلم بعد إسلام أخيه علي بن أبي طالب بقليل، ثاني من صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم من الرجال في أول جماعة عقدت في الإسلام. هاجر في السنة 5 من البعثة مع الدفعة الثانية التي هاجرت إلى الحبشة، وكان جعفر على رأس المهاجرين، وصاحب معه زوجته أسماء بنت عميس. ولمنزلته العظيمة ودوره الكبير في نشر الإسلام وتبليغه، ضرب له رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم بدر سهما من الغنيمة، حاله حال المقاتلة، ولم يكن جعفر حاضرا فيها. قدم على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم في السنة 7 من الهجرة، حيث كان فتح خيبر، فاعتنقه الرسول صلى الله عليه وسلم وقال: ما أدري بأيهما أنا أشد حرصا بقدوم جعفر أم بفتح خيبر. لقب جعفر بذي الهجرتين لأنه هاجر من مكة إلى الحبشة ومنها إلى المدينة، حيث أنزله رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى جنب المسجد، واختار له منزلا هناك. وقد أمره رسول الله صلى الله عليه وسلم على جيش المسلمين في غزوة مؤتة، فإن قتل فزيد بن حارثة، فإن قتل فبعبد الله بن رواحة. قطعت يده اليمنى وقاتل باليسرى حتى قطعت، وضرب وسطه فسقط شهيدا مضرجا بدمه سنة 8 للهجرة في مؤتة، وهي قرية من قرى البلقاء في حدود الشام، ودفن بها وله مزار معروف هناك. حزن رسول الله صلى الله عليه وسلم لوفاته حزنا شديدا، وبكى عليه وقال: على مثل جعفر فلتبكي البواكي. وقال صلى الله عليه وسلم واصفا خصال جعفر: إن خلقك خلقي، وأشبه خلقك خلقي، فأنت مني ومن شجرتي. وقال صلى الله عليه وسلم لما قتل جعفر: إن الله أبدله بيديه جناحين يطير بهما في الجنة حيث يشاء.